وين سكنت؟ في بيت. نعرف في بيت، اما البيت هذه فيها زوز من الناس، ثلاثة من الناس، 20، 30، 15؟ برشا، 23 طفل. وتعرف حكايتهم واحدة واحدة؟ نعرفهم الكل بالاسم واللقب، نعرفهم الكل وين يسكنوا، نعرفهم الكل قديش محكوم عليهم، نعرف كل واحدة قديش من بنية صغيرة عندها ولا من وليد ولا من راجل. نعرف شكون قتل، شكون سرق، شكون محكوم على شيكات 200 سنة. مخدرات زاد كيف كيف؟ مخدرات. ما بكيتش على روحك، تبكي عليهم هما؟ إيه. شو حبيتهم؟ على الآخر، تنجمش تتصور كنت.